الناصري طبعا هو يعني عم ندور كلهم 500 600 عيدية بخوش 400 نعمل. 4 سنين صرت جاية من حلب، حلب صار يعني فيها ضرب، بقى جينا لهون يعني من الضرب، يعني خفنا من الضرب جبنا هون بركنا يعني. ايه الحمد لله رب العالمين، يعني هون الجيران كويسين الحمد لله. نحن هلا باركين هون الحمد لله رب العالمين، انه صحيح بيت صغير وبرد، بس يعني احسن من هيك بحلب. بحلب يعني ضرب إيه، وهون يعني قليله حتى يجينا معونات، بعيد المعونات يعني صاير حارات اللي جوا هيك هون ما في يعني كثير، يعني ساكنين هون قليل السوريين، يعني ما في معونات، ما في شيء، انه شاكيتات البسه شوي انه بلكي ان شاء الله. هو هذا الدكان ساكنينه صعي يعني برضه صغير علينا يعني الصراحة، يعني حتى بانيو يعني حمام ما في، يعني هو تواليت هو نفسه. ساكنين بهالدكان يعني مع 5 اولاد كله صغير يعني باركين، يعني شفت عندكم ما في مطبخ لحتى، وبرد يعني مشعل صوت الكهرباء لحتى ندفى، يعني ما بنحسن مشعلة كثير مشان الفاتورة. ايه بقى برد هو يعني، بلكي ان شاء الله هيك عم ندور على بيت وما عم نلاقي، هون اجارات غالية يعني، عم ندور على بيت، عم ندور على بيت ما عم نلاقي، بلكي بنبرك يعني ببيت مثل الخلق، يعني صايرين باركين بدكان صغير واولاد وكلياتنا فوق بعضنا يعني بننام يعني بالليل بنصور تحت بالليل بقى يعني ادوب على بغسل وادوب الصراحة. وحده غرفة، وحده بس هي كلها صغيرة لحتى تواليت بقلبها، تواليت بقلبها، الحمام بقلبها، كلها بقلبها. افوت بس انا تعبوا الاولاد مي. يعطيك العافية. افوت ولا تعبوا مي؟ مي. ايه بدي افوت تعبوا مي؟ تمام تمام. ببردوا يعني. بس بعمل لك. بس يعني.